السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا لا بروميير ابليكاسيون ديال لا لوا دو فاراداي ولا لوا دو لينز. دونك غادي دونك عندنا واحد لا سيركوي دو كويفر اللي هي اوفر. دونك كنحط فيها واحد لا باغ اللي هي لا باغ دو كويفر اللي هي بو سو ديبلاسي. دونك لي كاركتيرستيك ديال هاد لا سيركوي هادي. دونك عندنا طول ديال هاد لا سيركوي هادي هي ال. دونك العرض ديالها من هاد لو بوين حتى لا باغ ميتاليك، وهاد لا باغ ميتاليك بو سو ديبلاسي. دونك يمكن دونك هاد اس هادي العرض ديالها يمكن يتغير. فوالا دونك وقال لك لا كاركتيرستيك. دونك لا كاركتيرستيك ديال هاد السيركوي ان عندها واحد ريزيستانس ار. دونك on place cette circuit dans un champ magnétique extérieur B extérieur اللي هو جاي عندنا، لا اللي هو داخل. دونك داخل في لاباج. دونك لي كيسيون قال لك كالكولي يعني لا فورس الكتروموتريس كريي. يعني كيف شفنا في لا لوا دو فاراداي اننا يمكننا نكريو اون فورس الكتروموتريس افيك 3 مانيير. لا هي ان سول مانيير، هي اننا يكون عندنا واحد يعني نشونجيو لو فلو دو شون مانيتيك. ويمكننا نشونجيو لو فلو دو شون مانيتيك 3 مانيير، اما نزيدو ولا نقصو لو شون مانيتيك، اما نزيدو ولا نقصو يعني لا سورفاس فين كان ابليكي لو شون مانيتيك، واما نشونجي لورينتاسيون ما بين يعني لو شون مانيتيك و لا سورفاس فين كان ابليكي لو شون مانيتيك. دونك في هاد لوكا عندنا لا دوزيام كا هي انني كنشونجي يعني لا سورفاس فين تنابليكي لو شون مانيتيك. دونك فاش كنغير هاد لا باغ يعني كن ديبلاسي هاد لا باغ مانيتيك في هاد لا ديريكسيون، دونك هاد لا سورفاس كتزاد. دونك كاين واحد لو شونجمون دو فلو دو شون مانيتيك اللي كيؤدي ليا الكرياسيون دون فورس الكتروموتريس، و الكرياسيون دون فورس الكتروموتريس كتؤدي لو ديبلاسمون دي زيليكترون، و لي ديبلاسمون ديال زيليكترون كنعبرو عليه بلو كورون. دونك كنقولوا لي كيسيون هما كالكولي لا فورس الكتروموتريس كريي، كالكولي لو كورون كريي اي دوني سا ديريكسيون تحت لا ديريكسيون ديال هاد الكورون. كان ابليكي لا لوا دو لينز باش نلقى لا ديريكسيون. و لا تروازيام هي كالكولي لا بويسانس. فوالا دونك باش نجاوب على لا بروميير كيسيون كان ابليكي لا لوا دو فاراداي. دونك لا لوا دو فاراداي شنو تيقول لي لا فورس الكتروموتريس كريي في هاد لا سيركوي هادي كتساوي موان ان هو لو نومبر ديال لو نومبر دي سبير سيركولار. في هاد لوكا عندنا ان seul sphere circulaire fois يعني comment le flux de champ magnétique varié par rapport au temps. donc كيف قلنا ان عندنا un seul sphere اللي هي هادي اللي كتغير la surface ديالها moins d ديال phi sur dt. donc en premier on va calculer le champ magnétique. On va calculer le champ magnétique fait le flux de champ magnétique phi de b. Donc phi de b شنو كيساوي l'intégrale double ديال le champ magnétique scalaire l'élément du surface. donc l'élément du surface donc كنختارو تقريبا هو هذا. donc دائما l'élément du surface qui est perpendiculaire à la surface، c'est-à-dire soit جاي عندنا سوا داخل في لاباج. donc toujours كيكون عنده les mêmes directions que b. donc تيكون b extérieur اذا تيكون داخل في لاباج. donc مادام عندنا b و parallèle à ds، donc يمكننا نحيدو لي فيكتور. donc عندنا الانتجرال دوبل ديال b fois ds. donc b عندنا يونيفورم تنخرجوه من الانتجرال ne dépend pas de la surface. يعني عندنا le même champ magnétique في هاد لا surface كامله، يعني ما كيتغيرش بارابور على surface. يعني يمكننا نخرجو من الانتجرال ويبقى لي الانتجرال دوبل ديال ds اللي هي لا surface كامله، واللي هاد لا surface تتغير. دونك كذلك دونك لا سيرفاس شنو كتساوي لا لونغور ديال هاد لا سيركوي فوا العرض ديال هاد لا سيركوي اللي معبرين عليه هنا باس. دونك هاد اس هو اللي تيتغير فاش كنديبلاسي هاد لا باغ. دونك هاد اس كتغير، دونك هي بي. دونك لو فلو دو شون مانيتيك كيساوي بي L fois S. Donc d'abord غادي نديريفي le flux de champ magnétique par rapport au temps باش تلقى la force électromotrice. donc moins d sur dt. donc le flux de champ magnétique كيساوي B
B fois L fois S. Donc عندنا B constant, L constant, كنخرجوه من la dérivée كتبقى ليا dérivée ديال S par rapport au temps, و dérivée ديال S par rapport au temps ou à la vitesse, كيف نعرفوا la vitesse هي la distance sur le temps. Donc le dérivé ديال S sur dt ou à la vitesse, donc moins BLV. Donc la force électromotrice créée à ce circuit dû à le changement de la surface de la circuit ou moins BL fois V. B ou le champ magnétique extérieur appliqué à ce circuit. L il y a la longueur de le circuit, ou V il y a la vitesse اللي كتحرك فيها هاد la barre هادي. La deuxième question, le calcul dit le courant crié. Donc le courant crié, donc appliquer la loi d'Ohm. Donc la loi d'Ohm, tu dis le potentiel qui sert la résistance fois le courant. Donc le potentiel fait de la force électromotrice criée, parce que l'unité de la force électromotrice est le volt sur la résistance. Donc la force électromotrice criée, il y a le champ magnétique extérieur fois la longueur de la circuit fois la vitesse qui تحرك فيها la barre sur R. يمكن ندير هنا الموا. دونك الموا يمكن نحيدو يمكن نخليه باسكو الموا كي يحدد لي لا سين لا ديريكسيون ديال الكورون. لا ديريكسيون ديال الكورون يمكن نحددها ونيتيليزو لا لوا دو لينز. دونك نحددو لا ديريكسيون ديال الكورون. دونك هاد ليكزامبل ديجا شفناه. دونك فاش كنحرك لا بار فهاد لا ديريكسيون دونك كيكون عندنا واحد لوغمونطاسيون ديال لو شون ماغنيتيك اكستيريور واللي عنده لا ديريكسيون اكس c'est-à-dire داخل في لاباج. دونك هاد لا سيركوي تحاول انها يعني تقاوم هاد لوغمونطاسيون بالكرياسيون دون شون ماغنيتيك اللي هو عكس لا ديريكسيون ديال اكس ويعني نقطه يعني جاي عندنا. دونك باش تكري نقطه غادي غنابليكيو لا ريغل دو تيربوشون. دونك غيكون la direction du courant est comme ça. Il y a la direction du courant où le champ magnétique créé est la direction le champ magnétique extérieur, parce que le champ magnétique extérieur qui est Z. Donc je vois la dernière question. Donc la puissance de la circuit. Donc la puissance qui la puissance est égale à le potentiel fois le courant I. Donc le potentiel fait le cas où la force électromotrice créée fois le courant créé. Donc la force électromotrice créée fois R, وكتعطينا ان لو بوتنسيال تساوي اي كريي او كاري فوا ار. دونك اي كريي لقيناها ديجا كتساوي بي موان بي ال في ار. دونك فاش كنرفعها او كاري الموا كيمشي كتبقى ليا بي او كاري ال او كاري في او كاري سور ار او كاري فوا ار. دونك ار مع ار كتختزل وكتعطيني ان لا بويسونس ديال هاد لا سيركوي هادي كيساوي le champ magnétique extérieur au carré fois la longueur de la circuit au carré fois la vitesse de la barre au carré sur la résistance de la circuit. بحيث أن l'unité ديال la puissance هي الوات, l'unité ديال P هي Tesla, l'unité ديال L هي المتر, l'unité ديال vitesse هي المتر par seconde, l'unité ديال résistance هي الأوم. Voilà, donc la puissance شنو كتمثلنا, شنو هو لو سونس فيزيك ديالو. دونك لو سونس فيزيك ديالو تعبر لينا على كومون لينيرجي ميكانيك. دونك حنا كنعطيو لا سيركوي اون انرجي ميكانيك كنديبلاسيو لا بار. دونك كومون لينيرجي ميكانيك سو ترانسفورم ا اون انرجي الكتريك. دونك فاش كندير واحد الانرجي ميكانيك سيتادير كنديبلاسي لا بار كتكريا ليا واحد لو بوتون واحد الانرجي الكتريك. دونك هاد لا بويسونس كيبين ليا يعني كومون يعني الانرجي ميكانيك سو ديبلاس يعني كتحول لإن انرجي الكتريك. وشكرا.